وانا نتحدى المغاربه، نتحداهم، نقولها من هذا الموقع، نتحداهم يجدوا لنا بلد واحد في العالم parmi les 194، 194 بلد مؤسس ل l'ONU، بلد واحد معترف بمغربيه الصحراء، بلد. السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم. أظن أن القرار كما قلت أنت غير مفاجئ وكان منتظر في la partie algérienne. المشكل في هذا القرار اولا، الكاف ما بررتش، لم تبرر la décision تاعها، ما عطاتناش اولا السند القانوني لماذا اتخذت هذا القرار. وهنا نفهموا باللي بلاك la CAF ما لقاتش السند القانوني باش تدي هذا القرار، ولكن خداته تعسفيا، ولكن يعني الامور اصبحت مفضوحه. مفضوحه، ولكن كان وفي البقيات الاولى التي بعثت الفيدرالية الجزائريه، ولكن الامر اصبح الان مفضوح. النظام الفاسد في la CAF. يعني الكاف اصبحت تصنع، نعم، otage. ولات otage تاع بعض الاشخاص الذين يسيرون رئيس الكونفدراليه الافريقية كما يهوون، وداروا اللي يحبوا. هذا كل شيء كان مبرمج باش اتحاد العاصمة اللي كان بالك خصم كان قادر يروح بعيد. يحافظ على اللقب. ويحافظ على اللقب تاعو، donc حبسوه. وانت تعرف الفساد في la CAF الحق un niveau où le système en lui-même il est mis en place باش بعض الاطراف تستفيد. هاد الناس تلقاهم في la commission d'arbitrage يمشوا معاهم، تلقاهم في la commission discipline اللي من الوضوح باللي تعطينا قرارات واحدة اخرى ضد اتحاد العاصمه. ربما ضد المنتخب الوطني ايضا، يعني الهدف. لا اظن، لا اظن، ولكن parce que c'est la commission des compétitions interclubs au niveau des clubs. Non، انا قلت هذه بدايه، بالك راهم معولين بالك على ورقة الطريق من اجل بالك à long terme، بالك à moyen terme. مدى متوسط. c'est pour ça que لازم نكونوا vigilants، ولكن هاد القرارات احنا pour nous c'est tout à fait normal. الان la partie الجزائر حطت la requête تاعها في ال TAS تاع لوزان. ال dossier، la requête تحطت يوم على ما حسب المصادر تاعنا يوم الثلاثاء على 2 زوالا. الان نستناو ال TAS يعيطوا la partie algérienne باش يعطوا. تم اتخاذ الاجراءات. لا، باش mais دوك يعيطوا باش يسمعوا الطرف. باش يسمعوا الطرف الجزائري ويسمعوا la CAF. j'espère qu'ils vont prendre la décision rapidement parce que هذا داروه، ما نعرفش كيفاش يقولوا بالعربيه، داروه en référé. استعجالي. استعجالي باش يكون هناك قرار استعجالي ان شاء الله سينصف الجزائر. والقوانين انا اظن واضحه، هضرنا عليها طيلة الاسبوع. هناك قرار، هناك قوانين تمنع وجود خرائط. ثم قال ماذا؟ وانا نتحدى المغاربه، نتحداهم، نقولها من هذا الموقع، نتحداهم يجدوا لنا بلد واحد في العالم parmi les 194، 194 بلد مؤسس ل l'ONU، بلد واحد معترف بمغربيه الصحراء، بلد. ولك الو الو.